صباح الخير، صباح النور. كيفاش صبحتوا يا البنات؟ ان شاء الله يا ربي راكم صبحتوا بخير وعلى خير في هذا اليوم الجديد. ان شاء الله ينعم علينا يا ربي بالخير. اليوم رايحين ندخلوا في واحد روتين تاع النساء. حنا نعرفوا بلي النساء نحبوا التنظيف ونحبوا النقاء ونحبوا نستكلفوا بديارنا، نحبوا فريمون. حنا مش عارفه لا كاع النساء هكذا ولا غير حنا العرب او الجزائريات. توت فاصون بيان سور كاع النساء يحبوا الشغل تاع الدار، يحبوا ينظفوا، يحبوا ينظموا، يحبوا هذه هي ربة بيت. وحنا هنايا اليوم نشارككم هكذا غير شويه في الترتيب تاع اليوم. واش نديرو الصباح كي نوضو. انا اليوم درت اون ماشين هنايا، درتها سور 21، درتها سور 21 مينوت. على بالكم بلي كاع حوايجنا نقيين وكاع، دونك ما حبيتش نديرها لافاج ما. وشفتوا هذاك الغسيل تاع الحوايج اللي درتو، هذاك لايف هذاك اول مره راح نستعملو باش نشوف اكزاكتومون واش راح يعطيني نتيجه في الحوايج تاعي. ودرت بيان سور هدايا لادوسيسون. دائما نتبع بلا دوسيسون، كان يديروه لا فان، انا نديرو دائما في الاول باسكو كي نديرها 21 مينوت دونك ندير لادوسيسون في الاول باش يعطينا هذيك الريحه هذيك المليحه. ودائما ندير هذا فانيش هذايا، هذا اللي نحي لي طاش، نحي كامل لي طاش تاع الحوايج نديرو مع لو ليكيد تاع لو لاف تاع لا ماشين هذاك، مع الغسول هذاك تاع لا ماشين. دونك دائما ندير هذيك اون كويير مغرفه. بون انا ما نعبرش اكزاكتومون، مي على بالي لا كونتيتي تاع الحوايج اللي راهم لداخل لا ماشين. هذاك فانيش اللي اكسترا اوردينير، راه يتباع هكذاك اون بتي ساشي، كاين تاع الكبار وكاين صغار، كاين تاع 20000 وكاين تاع على تاع فوالا يفون 20000. هنا البنات على بالنا بلي ما نسيقوش قبل ما نكنسو. انا نكنس دائما هنا سي لو هول، نكنس دائما قبل ما نسيق. هذيك لا بوسيير هذيك على بالكم، سورتو كي نتمشاو باسكو هذه الدخله تاع الدار، نجيبو هذاك التراب حاشاكم في صبابطنا وكامل. دونك دائما نكنس هكذا قبل ما افون دو باسي ان كو تشيفون. هنايا فوالا كيما قلت لكم على طابل تاعي هذيك تاع لو جاردان، دخلتها مع هاد الشتا وكامل. سا سيغ ريان دو باش نخليها برا، دونك دخلتها هكذا ونستعملها زياده هكذا في الدار. انا حتى نوي ان شاء الله يجيو اليامات الشابين. لازم دائما لا جافيل لازم دائما تتبع فينا، سورتو هذا الوقت هذه يفو توجور ميتر اون غوت دو جافيل فكدا في لي سورفاس هادو اللي نستعملوهم دائما كوتيديانمون. لازم دائما هذيك القطعه تاع لا جافيل. البنات هنايا هذايا عندي هنايا هذا بون دوك نتفكر الاخر تاعو اللي نستعمل فيه باش نسمع دو لا ميوزيك. كاين ندير فيه لا ميوزيك ونديرو في نبرونشيه في التلفزيون باش نشوف لي دي فيلم وكاع. مي بون راهم كاينين دي فيلم اوغوزمون صافي لونطون هذا ملي راهو عندي. دونك انا استعملته هنايا سور لو هول في لو هول باش سي ان دي في اكس فوالا باش نسمع دو لا ميوزيك. درك البنات تشوفوا اكزاكتومون لا ميوزيك هادي تاعي اللي نعشق فيها واللي نحبها واللي نسمعها. بون درك راهم بيان سور راهم يسمعوها كامل سور يوتيوب وكاع، مي انا جو بريفير هكذا يكونوا عندي لي سي دي تاعي في الدار اي جيكوت دو لا ميوزيك كي فوالا كي يهوالي الحال. كي تجيني الحال ندير لا ميوزيك يا ناس يا الحباب، نديرها ا فون. كان هذا كنت دايرت له لي باف
مي من بعد دوك لي باف نحيتهم باسكو سا دوم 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 سا دون ان سون فريمون. ملي جات هاد الكورونا هادي لحت لنا كاع لونفي تاع presque l'envie de vivre. Voilà. شوفوا هنايا بصح كاينين اللي تنحاو كامل من لي بوشيت تاعهم، كاينين اللي تنحاو من لي بوشيت تاعهم، وكاينين هذاك الشعبي وهذاك. فوالا كاينين نحيهم لي بوشيت تاعهم ومن بعد ننساو. ما نحبش نضل نقرا هكذا باش نعاود نرجعهم كاع في لي بوشيت تاعهم. دونك هكذا راكم تشوفوا فيهم نحطهم دايما هكذا جوست اكوتي لو دي في اكس هذايا باش نسمع دو لا ميوزيك، سورتو كي نكون نخدم الشغل. مالوغوزمون انا ما نقدرش ندير لكم دو لا ميوزيك، راهي ممنوعه سور يوتيوب. فوالا كنت في الاول كنت نديرها كنت نديرها في الطوموبيل باش نقول لكم، ومن بعد جي دي زافيرتيسمون يوتيوب ما حبوش. فوالا ما حبوش. فوالا جو سي با بوركوا هما يديروا لا ميوزيك وما يقولوا لنا ما تسمعوش روحوا تفهم. هنايا فوالا هدايا سي بون. جيسبر كو تقدروا تشوفوا اكزاكتومون واش نسمع. شوفوا هادي نحبها سلوى. هادي سلوى سي اون شونتوز الجيريان قديمه قديمه قديمه. هذا ادامو، نسمع ادامو سي لي زونسيان شونتور تاع زمان وكامل اللي مازالوا انكور لا ميوزيك تاعهم تمشي. انا جيم بيان سا هذاك لو راب اي تو سا هذاك سي با مون تروك. انايا هادي بون نسيت اسمها. المهم وعندي هنايا شعبي. فوالا جادور كاع لي شونتور شعبي. هنايا بيان سور انريكو ماسياس نحب لي شونسون تاعو كاع. هنايا عندي هنايا كاع لو بيست اوف تاعو. عندي الان باريير. وي شكون ما يحبوش، شكون ما يحبوش. دونك نسمع كامل هادو. جاك بغال. شكون ما يحبش يسمع لي شونسون تاع جاك بغال. انا عندي لي بونيام نسمعهم تانيك. جو فو دي با انا اللي ندير بلافون يطيح. البلافون يطيح. انا نسمع لي بونيام والله البلافون يطيح. عندي هنا مايك برونت تانيك سي تاع هادو كاع سي دي شونتور تاع لي زاني 70 لي زاني 80. كانت لا بيل ايبوك. فوالا امبوسيبل باش ما نقعدو هكذا ما نسمعوش هاد لا بيل ميوزيك، هاد لي بيل شونسون هادو. فوالا كاين هدايا هدا وراوهولي اون فوا، من بعد عجبني هذا الهامل عنده واحد لي بارول هايلين. هذا سمير العاصمي وكامل هادو نحبهم تانيك. يشون تري بيان. سي ان دكتور. هذا بون منين داك ندير القرآن بالجمعة ندير شوية قرآن. هادي لي شونس باربارا. فوالا جادور باربارا سورتو لاغلو نوار. شحال نحب ديك لا شونسون تاع لاغلو نوار. اي وي سا سي باربارا. هادو سي دي شونسون ايمورتيل ما يموتوش والله ما يموتو. دحمان الله يرحمه جادور. نحب دحمان الحراشي نحبو يضل يدور عندي. هناك كان هادي تاني هادو سي تروك ماروكان. نجوى شكون با لي نو عامله ميوزيك. لي نو كاينين نعرفهم كاين لي لا. بون تو سا سي دي شونسون ماروكان. فوالا سا سي دي عندهم لو ريتم كومام. نحب لو ريتم. كاين هذا جادور. هذا الشيخ الحسناوي الله يرحمه. سي ان غران دو لا شونسون كابيل. ويغني بالعربيه تاني، يغني زاهيه، يغني دو تري بال شونسون. هادي تاني كنحبها. نحب لا شونسون تاعها هادي تاع نعيمه زهير لا ريبريز نتاع الحاج محمد العنقا الله يرحمه تاع يا لطيف. لا شونت تري بيان. هذا جمال عون هدايا تاني كي شونت تري بيان. الحوزي
عندي دحمان دحمان ما يخطينيش الله يرحمه. هادو هما لا ميوزيك بريفيري تاعي. سي بون عندي هادو شويه تاع العراس وكاع. جادور. جادور مراد الجعفري. عنده واحد لو ريتم، عنده واحد لي شونسون دي ريبريز، عنده دي ريبريز مي سورتو يا الوداني، سورتو ضربي هيا الشيباني، سورتو يشونت تري تري بيان. انا كي يكون في الطوموبيل نديرو افون ما يسمعني لا يوتيوب لا حتى واحد، ني وحدي. فوالا جادور سا، جادور بون سا. سي عندي ثاني كايديك سلوى ثاني جيم بيان. دحمان وزياد هذاك السيدي اللي فات دركا تاع دحمان. فلا طون زون طون نعطيلهم ان كو دو شيفون. كاين حمد وهبي، وي حمد وهبي، لو غران حمد وهبي. C'est un grand de la chanson, c'est le maître, c'est un maître de la chanson. Oranès, eh oui, Allah يرحمه، الله يرحمه ويوسع عليه. عندي لاغا فابيون، لاغا فابيون j'adore les chansons تاعها. C'est une grande chanteuse, surtout sa voix, j'adore. أنا عندي كامل لي شونسون تاع لاغا فابيون. كي يطلع لي الدمار كي يطلع لي الدمار نسمع بي بون جي دي فوازان او كونترا يقولوا لي وين نحبونا لو نورمان. جيرار لو نورمان جادور. عنده واحد ثاني، عنده واحد لا ميوزيك، واحد لي شونسون تاع لو جونتي دوفان، تاع لي كلي، تاع beaucoup de chansons, surtout avec le gentil dauphin. Ce sont des chansons immortelles ما يموتوش كاع. عندي هدايا تاع الحاج مريزق. وي جادور. شوفوا انا واش نسمع، هادو هما هدية لا ميوزيك تاعي على الحاج مريزق. سي فريمون هادو كي واحد يسمعهم هادو يعرف بلي راه يسمع في لا ميوزيك. دحمان تاني توجور دحمان. جي بريسك توت لي شونسون دو دحمان. فوالا خلي هادوك لي راهم نتيليشارجيهم. خلي هادوك راهم تيليشارجيين. جو دي با انا تانيك فوالا مريزق دايما الحاج مريزق. سي هادي باغ كونطخ هادي انا واش تعجبني هاد المغربيه هادي الحاجه طوندي با الحاجه شي با كوا تغني هذيك تاع لاتاي. انا الجروب ابا مليك هادو يعني ادوني ما ننساش اسم الاخرين ننسى. هم لو جروب ابا. اي وي لو جروب ابا. شكون ما يعرفش لو جروب ابا؟ سي دي كي تسمعي لهم عندك واش تسمعي. هنا سي كارلوس تكنيك. سي فريمون سي كي واحد يشوف هكذا. سا سي ان فيلم. Ça c'est un film, quand je regarde le film, c'est كمان خرجت منه. C'est des belles chansons. دينا علاوة. oui, moi je m'appelle Madame علاوة. Mon mari s'appelle علاوة, mais pas celui-là. لا ماشي هذا. oui علاوة aussi, il chante très très bien. أنايا سي محمد عبد الوهاب. شكون ما يعرفش محمد عبد الوهاب؟ oui, c'est le grand maître. Les grands maîtres de la chanson de l'Orient égyptienne. أنا نحب بزاف محمد عبد الوهاب. أنا الشانسون تاعو الحاج درياسة ربي يطول في عمرو تانيك. كاين دي شانسون لي ملاح. كاين هدايا سي اون ميوزيك تاع لا روت. فوالا كونط اون برون لا روت ديرها. سي اون ميوزيك انجلاز. ديريها واحد يديرها ويروح. جو فو دي با لا تصور واحد يسوق عينيه مغلوقين. ماشي في بلادنا. في بلادنا عينينا ماشي لازم ينغلقوا. عندنا هنا عندي نورا جيم بيان. نورا هادي بنت بلادي. باش نعطيكم لي ديتاي، هادي سكنت في بلادي pendant des années. Je connais son frère, je connais presque sa famille. L'immortel. شكون ما يعرفش جوداسان؟ oui, Jodassin. Elle m'a dit d'aller siffler là-haut sur la colline. J'adore Jodassin. شكون ما يعرفش هذا؟ شكون ما يعرفوش؟ اللي ما يعرفش جوداسان ما يعرف والو. oui, c'est la chanson française. باشلي نهار اللي جا للجزائر كنت هنايا. je voulais partir juste
دوماج دوماج دوماج. انا كنت عم بالي بلي كان رايح يعاود يولي، سيتي واقيلا سون ديرني كونسير هنا في الجزائر، عليها مات مسكين. انا نحب بزاف هذيك لا شونسون تاع آه، فكروني فيها، فكروني تو كنت فكرها بالعقل. فكروني، انا راه عقلي معاكم وراه عقلي في الكوزينه. بون ايسي اوسي فوالا كامل هادو فوالا هذا اوسي جادور. شكون ما يحبوش هذا دو ميس روسوس، اي وي اي وي. خلاو كاع ils ont laissé des traces derrière eux. Ils ont laissé un très grand, très grand. Ils ont laissé vraiment une très grand, ouais, un très grand, je peux dire, euh, une grande richesse خلاوها موراهم تاع la musique. كانت عندي toute la musique française، أنا toutes les chansons françaises. أنا c'est des best of هذو اللي كاع كامل لما فوالا يعني من فوق لتحت. هادو مرات سي با ايفيدون، سي با ايفيدون دو لي تروفي. اتونسيون هادو كاع سي دي كوبي، كاين دي كوبي عندي هنا دي كوبي وعندي لي زوريجينو. لي زوريجينو اي سون تري شار، غاليين بالبزاف. ماشي هنا بيان سور ان فرانس غاليين بزاف هاد لي زوريجينو. بون هادو سي دي كوبي نسمعوهم مليح، نسمعو تري بيان. لو سون مليح، لي بارول ملاح، يا غيان ا دير. انا منات لي كوبي منا نديهم. هذه ثانيك امينه زهير نحبها elle chante très bien. J'ai assisté à plusieurs de ses fêtes. عرس داوحة بزاف حضرت فيهم. فوالا هادو هما لا ميوزيك. شوفوا مازال الشبيبة، مازلنا صغار، مازلنا نحبو، مازلنا نسمعو، مازلنا نزهاو. هذه الدنيا هذه ماشي مديورة غير باش واحد يبقى قاعد ويستنى في الموت. سي با بوسيبل، سي با بوسيبل سا. دونك هادو سو سون مي سي دي نحطهم هنا قدامي كي يكون في العون نخدم شغل. جو راهي واش نقول لكم. هنا البنات بون هنايا ندخلوا في لي ميكرو لي زورديناتور. مالوغوزمون كاين بزاف الناس ما يستحفظوش على لي زورديناتور تاعهم. هنايا شوفوا هنايا ما جي توجور هذاك عندي ان برودوي اللي نغسل به نمسح به هذاك l'écran تاع الميكرو. Et c'est très important, c'est très important. Il fait de la poussière, il fait بزاف des choses. Donc واحد لازم دايما il leur donne هاد le coup هذا. ça coûte rien du tout, ça coûte absolument rien. 2 دقايق وواحد نقع الميكرو تاعو. المرايا راهي تعطي الغفلة. bah écoutez quand même, on n'est pas des hein. Je vois pas pourquoi on se cache. ما فهمتش علاش نديرو نخبو في روحنا. ça absolument rien du tout, rien. دونك راكم تسمعوا في لا فوا وتشوفوا اليدين وتشوفوا دونك الفيغورا تتخبى ولا ما تتخباش سي باغاي. سي فريمون باغاي. c'est quelquefois un petit peu bête. فوالا فوالا نمسح عندي هاد البرودوي هذايا على بالكم. يدينا كاع كي نمسو سورتو لو كلافيي كامل. il faut nettoyer ديما، il faut nettoyer la surface. هاد le clavier هذا il faut le nettoyer. c'est très important, c'est très important. ما تدخلش لا بوسيير في وسط هادوك لي. Voilà, surtout la poussière est très sale. Et il faut bien protéger les ordinateurs parce que نشوف les ordinateurs vraiment c'est une catastrophe. كاع ما يتهلاوش في توزانهم، كاع ما يتهلاوش. شوفوا جو ريغاردي دايما هكذا نستحفظ عليهم. دوك تشوفوا باسكو جوني دوطخ نستحفظ هكذا دايما عليهم ونخبي لا باتري، نخبي الكابل. عندهم لي بوشيت نتاعهم. دونك اون با تريني هكذايا هاد لي زورديناتور كوم سا ا droite à gauche
quand même, c'est pas quelque chose de rien du tout, hein. Quand même, هذا c'est notre vie. عندنا notre vie داخلها des ordinateurs وكامل. ما يلزمش واحد اللي لاس كوم سا تريني وكاع باسكو من بعد لو كان يتخسر ولا تديوه عند باش واحد يسقمو يبا يبا تو فورماتي يفورماتي كامل لوردي اي سافا اون فا تو بيردر. دونك اوتون واحد يستحفظ عليهم هكذا يفو نيتوايي كحد لي كاسك هادو جو لي نيتوا هكذا سينو جو لو مي با دون سينو ما نسمعش. لان هذا نستعملو كثره في الليل باش ما نديرش الحس. باش ما نديرش الحس. فانا ميم لا سوري نستعمل لا سوري هذه انا ما نستعملش لا سوري تاع الكلافيي تغزلني مرات. دونك نستعمل هاد لا سوري هذه سي بلو براتيك و ميم سي بلو براتيك et ça dure longtemps un micro. فوالا ثانيك هاد الميكرو هذا سي ميكرو فيكس ثانيك نمسحو دايما هكذا يفو اسويي لي سيرفاس باش يدوم سينو ما يدومش هاد لي تروك هادو تاع électronique هادو il faut quand même il faut toujours en prendre soin. شوفوا هذا كون نحكي لكم شحال عنده هدايا l'ordinateur fixe هذا شيتو en 2009 من 2009 راه مازال حي. فوالا عندي encore un autre j'ai notre ordinateur هكذا نمسح لا بوشيت تاعهم c'est très important ما تدخلهمش لا بوسيير باسكو جي فيو شفت ناس انايا وين جاهم يرميو هذوك لي زوردي تاعهم كمان سي با باش نتوما تعبوا تشريوه ça coûte cher ومن بعد ça traîne comme ça partout à la portée de tout le monde اللي جا يمس اللي جا non هادو سي دي زافير بيرسونيل كل واحد عنده لي زافير نتاعو ما يلزمش حتى واحد يمسهم. انا ما نخلي حتى واحد يمس لي زورديناتور جامي. بنتي عيط تجري عيط والو elle touche pas وما تفتحليش ما نرد même mon mari il touche pas personne ne touche à mes affaires personnelles. وتعلمنا هكذا احنا تعلمنا هكذا في دارنا كل واحد عنده دوزانو هذا ما يمس دوزان هذا. فوالا سي كمان سي كونفيدونسيال ما نخليهمش هكذا على بورتي دو تو الموند اللي جا يفتح اللي جا يمس اللي جا نو. والله العظيم mon ordinateur ما كاش على بالو كاع واش فيه لداخل rien. C'est secret. Voilà, c'est juste pour moi, pas pour les autres. Là donc أنا واحد نفواياجي بيه واحد لا هاد الصغير هذا ساهل il est très facile pour باش نمشيه معايا وكاع. باغ كونطخ لوطخ نو لوطخ نخليه في الدار وهذا كي نخرجو كاع نخرجو معايا نستعملو. عندهم دايما يزون فوالا عندهم لي كارطابل تاعهم شوفونا هاد فوالا نمسحو بيان et je le range dans sa pochette. كي نسحقو كي نستعملو نخرجو ماهوش il est pas au bout du monde راه جوست قدامي نحطهم هكذايا dans un coin وكي نسحقو نجبدو. وعندهم فوالا عندهم كامل لي برودوي تاعهم ندير لي برودوي تاعهم لداخل لي كارطابل. فوالا كي نخرج هكذا نسحقو نستعمل. عندهم هاد المشطه هادي بوغ voilà pour essuyer هذاك surtout le entre pour le clavier باش تنحي كامل لا بوسيير. فوالا دائما هكذايا فوالا جو رانج تو ويشدوا لي كومبيان داني يشدوا لي فوالا مسكتو دون لا بوشيت تاعهم كامل كي نحوس عليه نصيبو. فوالا ميم لا باتري تاعو ميم ماشي قال فوالا نتا مسو نتا حالو نتا غلق نتا رفدو نتا دي نتا نو كاين مالوغوزمون بزاف هكذا يديروا هاد لي زافير بيرسونيل يعطيوهم كاع نيمبورط كي. اي سي بيان دوماج باسكو من بعد كي شحال مره انايا نروح عند هادوك صحاب هادو لي سقمو كاع نشوف باس هكذا باش نشوف كالكو فوا واش جابو سلعه جديده كاع دابا نشوف كامل بزاف ماتي كاع خويا تسقمولي واخا تخسر لي راه مي نو مسيو علاش يخسر لك لو كان
ما خليتوش على بورتي دو تو الموند ولوكا ما يخسرلكش. فوالا جو رونج تو ونعرفهم كي سون بيان رونجي، ما تحكمهم حتى حاجه. اي مكتوب انتردي دو توشي، ابار وصفه وتدبيره هي اللي تمس، تا واحد ما يمس. توت فاسون ما جي با اون غروند فامي على ميزون، ميم كي جوني ضياف وكاع ما نخليهمش يمسو، مستحيل. فوالا شوفوا عنده كيما هدايا، عنده الاخر تاعو عنده لو كوفركل واحد سي سبيسيال هدايا، باش شريتو هكذا به هكذا نغطيه بيان كوم يلفو ونعاود نرجعو دون لو كارطابل. نحوس عليه بورتون نستعملهم سوفون تري سوفون ميم. فوالا كي نحوس عليه نروح نجبدو، نصيب لداخل لا باتري تاعو، نصيب كاع دوزانو لداخل. فوالا جي سوي بيان لو كارطابل تاعو. بنتي عندها سا تابلت سا سوفي، نهار كي تكبر شويه وكاع ذاك الوقت اون فيغا، مانون باش تروح تشعل باش تعطيو هكذا لي زورديناتور لولادكم جوست باش يلعبوا لي جو كاع، اكسكوزي موا سي با فيزابل، سي با فيزابل سورتو دراري صغار. فوالا سيتي هنايا باش نوريلكم comment entretenir ses affaires personnelles et surtout les ordi هذو، كيفاش واحد لازم يستحفظ عليهم. Voilà, et je le remets dans son cartable. دركا ما يخرجش منا حتى وين نسحقو. يفو دو طون، واحد كيكون عنده الوقت وكاع، ماشي غير رايح جاي رايحين جايين لي زورديناتور، واحد يسحقو، كي يسحقو يجبدو et après il travaille s'il a son travail ولا bien sûr c'est pour travailler, ça c'est pas pour s'amuser hein. هكذا البنات نتوما تانيك الا عندكم هكذا عندكم لي زورديناتور تاعكم استحفظوا عليهم، ديروهم هكا دون دي في الاخر تاعهم في لي كارطابل تاعهم، وغلقوا عليهم بيان، مسحوهم. يفو لي زونتروتونيرهم، كاينين دي برودوي سبيسيال بور اسويي لي زيكران كامل هكذا. ديري لا باتري تاعو لداخل، ديري كامل دوزانو كامل دوزانو. نهار اللي تسحقي تروحي تجبدي او عندك خرجه عندك خدمه عندك فوالا تصيبي كلش ا تا بورتي سان لي شيرشي ايور، وحتى واحد ما يمسو. نورمالمون كل واحد عنده سون اورديناتور. فوالا لي في هذه هي تاع حبيت اليوم ندير لكم هاد التدبيره. فوالا من بعد بيان سور نهار الشغل وكامل سي نورمال نظم هكذا بعد خدمت شغلي. لا فرشت البنك تاعي سي نورمال كيما كامل الناس. ما وريتلكمش كاع الشغل باسكو لا فيديو شويه طويله، لا بروشين فوا ان شاء الله. فوالا البنات هذا هو، هذه هي لا فيديو تاع اليوم. ان شاء الله تكونوا استنفعتوا بها، وان شاء الله تكونوا تعلمتوا، وانا تاني نتعلم منكم وانتم تعلموا من عندنا. وهذه هي مسحت فوالا مسحت لا بوسيير سي نورمال. من بعد بون الشغل وكاع سيتي اوتر شوز. البنات هذا هو نهار اليوم، نهار الشغل، نهار الخدمه. راه البرد راه الشتاء. الفطور بون الفطور انا راه عندي ما درتش فطوري، دونك راهو عندي نسخني. واش كان عندي البارح اللي هو البركوكس، و البركوكس سي تري بون بزيت الزيتون. البنات في هذه اللحظه بالذات نقول لكم ان شاء الله يا ربي
هاد لا فان لاني تكون مليحة عليكم وعلينا كامل، وان شاء الله يا ربي ينعم علينا بالخير في العام الجديد هذا اللي راه جاي. يا ربي ان شاء الله ربي يعطيكم الصحة والستر والهنا اليكم ولعائلتكم وكاع الناس اللي تحبوهم ويحبوكم. ان شاء الله يا ربي نكون درت je vous ai c'est-à-dire que vous vous êtes bien régalé avec cette vidéo. نقول لكم بقى على خير ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. يا الحرين يا الحرات.